السلام عليكم الاخوان. البارح درت واحد الفيديو ولكن ما كانش واضح، داكشي علاش غادي نعاود داكشي من الاول وغادي نعاود لكم الفكرة كيفاش كانت وكلشي كيفاش كان. غادي اول حاجة غنبداو ندخلوا للموقع ديال Lovable غنسجلوا فيه، ياك غنسجلوا فيه. ثاني حاجة غنمشيو ل ChatGPT. غندخلو ليه. اول حاجة غنقولوا له على الفكرة ديالنا، الفكرة ديال التطبيق. شنو هي الفكرة ديال التطبيق؟ هي واحد ال CV. حنا بدينا بال CV، هاي عندي واحد فكرة ديال web app كت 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 على CV مغربية Moroccan app. هي عبارة على template. عندي واحد الفكرة ديال web app على CV template، يعني CV كامل مكمول. باش ما نبقاوش نطيحو في هاد الاخطاء ديال الكلمات غندير واحد ال extension غندخلها دابا، لان الاخطاء الاملائيه الصراحة كان هي القوانين هنايا. هاي كتساعدك باش اي كلمة كتبتيها ما تكونش غلطه بحال هكا، ممكن لها تعاود تكتب لك النص كامل. المهم ما علينا. ديال template فيها 6 ديال template، وحدة فابور يعني مجانا free، و لخ تبدل ال extension. وصافي خدمي معانا اصلا مكونيكتين. المهم حنا نوريكم ال extension كيفاش كتعمل. كتسيليكسيوني بحال هكا، ها هي كتعيد الكتابة ديالهم كاملين ديال داكشي اللي كتبتي. لو تعيد الكتابة ديالو كاملين. هاهي عبارة على template فيها 6 ديال ال template، عبارة على template فيها 6 ديال ال template، واحدة free. وعندي واحد الفكرة ديال web app على CV template. لا دارت وحدة فكرة ديال web app على CV template Morocco app، هي عبارة على template فيها 6. لا اصلا ما عرفتش نديرو غير هاد الكلمة هادي، هاد ال template تكون مزيانة وكتكتب template. ها هي CV web B، ماشي مشكل، غلط ماشي مشكل، كاملين كنغلطو. غادي عندنا واحد الفكرة ديال web app على CV template Morocco app، هي عبارة على template فيها 6، هي عبارة على CV template كيعمرو فيها معلومات ديالهم. وياخدوها عبارة على PDF. وحده فيهم free، يعني غادي نديرو كاملين خمسة بالدفع وحده free. الثمن prix ديالهم ما بين 20 درهم DH and حتى 50 DH. نديرو ما بين 20 درهم حتى 50 درهم. غنبداو بهكا ما بين سميتو. عندي واحد الفكرة ديال web app على CV template. Moroccan app هي عبارة على CV template كيعمروا فيه المعلومات ديالهم وياخدوها عبارة على PDF، فيها ستة ديال template، وحده free. prix ديالهم ما بين 20 درهم حتى 50 درهم. يمكن يزيدو يضيفو في template ديالهم صور. عرفتي دابا فاش غتقاد الفكرة ديالك وداكشي، غتمشي تشوف الناس كيفاش بقات دير الفكره، كيفاش الناس خدامين بالفكره، كيفاش كيكونوا هاد ال template في Canva ولا شي موقع اخر، باش تشوف ال CV كيفاش كيكون. ولا تكتب بحال هكا هنايا سميتو، تكتب ال CV template. ها انت دير ال image، دير ال image، ها انت كيطلعوا لك بحال هكا بحال هكا ياك بحال هكا. هادو هما les CV. هنا باش غتطبق مثلا عندنا شي CV، باش غنحط على شي CV نوريك باش ندخل ال Canva، باش غتحط على CV غيمكنلك تغير. نديرو template. دابا حنا عارفينها كاينه في Canva ياك، ولكن حنا بغينا نديرو واحد الموقع خاص بالمغاربه. وعلاش جاتنا الفكرة ديال ال CV وماشي ديال شي حاجة اخرى؟ مثلا دابا هادو ها انت كاملين free تقريبا، كاملين كاين فيهم بحال هذا pro وهذا pro ياك. حنا بحال هكا غنديرو وحده free بحال هكا والاخرين pro. مثلا بحال هادي حيت كدير لها بحال هكا كيعطيك تعدل فيها. مثلا غنشدو هادي غادي نعدلو فيها الاسم، هكا كاين الاسم وغدير بحال هكا ودير سميتك انت ماشي بحال هكا بحال هكا. بحال هكا تشد تكتب السمية ديالك انت بحال هكا كتكون ال template. كتشد الصورة مثلا كتمشي تغير الصورة، مثلا النص هذا كتمشي تغير داكشي الموهبة ديالك انت وداكشي ديالك انت. حنا غنقادو بحال هاد ال template، فهمتو دابا؟ نتمنى تكونو فهمتو. فهمتي بحال هكا. ها انت بغيت تغير هادي مثلا انت كتقرا في، انت كدير JavaScript ولا كدير شي حاجة اخرى، كتكتب هنايا Java، كتكتب برمجة، تكتب المعلومات ديالك هنا بحال هكا. هادي هي ال template ديالك. هنايا في Canva كاين بزاف فيهم free، كاين بزاف. عندك كاين هادي وهادي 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 وهادي، ولكن هادي pay كتدفع. هنا HDC mode غتلقى هنايا بشي، ها انت ما بين 26 درهم، ها هي 45 درهم. حنا غنقادو واحد ال template ب20 درهم، ب 20 درهم و 50 درهم. واخا نوضع على حنا عطيناه prompt، نعطيه نقولو له example، نعطوه مثلا، نعطوه ال template هادو، هادي مثلا ولا هادي، شي وحدة بسيطة، كيكونو بساط حسن من هادوك الاخرين، حيت هادو كيقراو مع ال AI في الساعة. télécharger web app، ندير لها بحال هكا، télécharger بحال هكا. كتقلب على الفكرة ديالك كيفاش غتكون، كيفاش كاينه في الواقع اصلا، هي كيفاش كاينه في الواقع، كيفاش المنافسين ديالك كيديروا في الواقع، فهمتي؟ دابا حنا شنو غنديرو، شنو الدور ديالنا؟ هو اننا نزيدو ال AI يكتب لنا في هذا، ولا بلا ما نزيدو، غنزيدو غير ال template. نتوما تقولوا دابا الفكرة تقدر ما تنجحش ولا شي حاجه، حيت كاينه زعما المنافسه، لا غتنجح. انا نقول لكم علاش. تيشارجات، خاصنا ندخل، خليها بحال هكا باش مازال ما ندخلش ال compte ديالي. انا ندخل، زوينه، فكرة مزيانه، قدرت تنجح في المغرب الا دارت شوية ديال الذكاء. خلينا نعطيك تصور منظومة اقتراح ال CV ديالك web app، فكرة اساسية مغربيه. فين web app؟ ال user كيعمل المعلومات ديال الاسم، التعليم، التجربة المهنيه، ال CV، كيختار جهاز يقدر يحمل ولا يطبع ال PDF، كيعطيها template، 6 template مجانية باش تجبد الناس، وحده مدفوع. داكشي اللي بغينا، 20 درهم ثمن معقول بزاف. يطلبوا الخدمة جديده، نصيحة مجانيه، بسيط بزاف، وخلي المدفوعين يكونوا template ديال وحده مجاني بسيط بزاف، ويكونوا زعما template يكونوا مختلفين. style اوروبي، ابداعي، لغة الصوره، user، طريقه الاداء. مع بزاف في المغرب باش تنجح خاص cash please in me money or طرق الدفع. لا انا عارف شنو غندير في طرق الدفع. خلي CV générique باش تميز على اللغة العربية، الفرنسية، الإنجليزية. قالك CV générique باش تميز على اللغة العربية. واخا سي، واخا شوف، عطيني باش نقدر ندير هاد فكرة ب AI example. نديرو، عطيني باش نقدر ندير هاد الفكرة بال AI example. example كتكتب هكا، يعني خاصني نتعلم انا الاملاء والله. example lovable، lovable هو هذا، هو هذا، هو هذا. هو. عطيني باش نقدر ندير الفكرة بال AI example ويكون AI free أو تجربة أو تجربة free ويكون أحسن حاجة نقرا بها فكرة ديالي ولا بغيت ندير template واش خاصني نكون عارف شي حوايج باش كتقولهم ليا. فهمتي؟ بغيتي تجيب الفكرة ديال كيفاش دير free AI باش تجرب الفكرة، احسن tool دابا مجانية وفيها free trial، Lovable AI مزيانة بزاف. شنو دير باش احسن طريقة تجرب بها الفكرة باش تنوع؟ step 1، دير template، غير الاسم، التجربة والتهنئة والصورة. step 2، step 3، صاحبك باش تصايب template. شنو خاصك تعرف؟ ما خاصكش تكون designer محترف، غير SEO، التصميم، التعليم، الجينيم، كلشي يكون مرتب. SEO، ما تعمرش الصفحة. font، استعمل واحد ولا جوج max. الوان، لون واحد اساسي، ما تكترش. ال CV خاصو يكون واضح، ماشي زوين بزاف. Figma، Figma احسن اختيار لل template. تشوف تصايب بها ال template Figma. Figma غنستعملها ان شاء الله. Canva باش فهمنا فكرة، Canva شنو، وحتى HTML، CSS. عندنا شوية مع HTML باش مع CSS شوية، خاصك برمجة لها في البداية. AI يقدر يدير اي logos مزيانة، ولكن نتعلم واش ضروري شوية JavaScript باش تكون حر وما تبقاش مربوط بال AI. مزيانة. المهم لقينا الفكرة، حنا دابا غنديرو التطبيقات، نديرو التطبيق ديالها، صافي. هادي هي الفكرة ديالنا على داك الفيديو اللي قبل، وحنا غنكملو الفكرة هادي حتى غنحطوها في أرض الواقع إن شاء الله. المهم هانتوما شفتو الفكرة، أنا غنحبس الفيديو دابا هنايا، من بعد غنكمل.